أهلا وسهلا بكم في درس جديد مع جولة سويفت. وفي هذا الدرس راح نتكلم على Concurrency أو التزامن. أكو نوعين من التزامن الفانكشنز، عندك بالتدرج ومو بالتدرج. يعني مثلا بالتدرج عندك 1 2 3 4 5، ومو بالتدرج عندك 1 3 5. يعني الفانكشنز مالتك ما تمشي مرات بالتدرج اللي هم يسموها synchronous معناته واحد، يعني الفانكشنز مالتك والكود يمشي 1 2 3 4 5. والاسynchronous معناته يمشي بغير تدرج، يعني واحد مرات يطفر للثلاثة، يرجع للاثنين، بعدين يروح للأربعة، بعدين ينفذ 5. هاي معنات الكونكرنسي بالسويفت. خلينا نشرح هذا الموضوع أكثر بالإكزامبلز. عندنا هنا عندنا use async، يعني تقدر تستخدم async keyword بالسويفت. use async to mark a function that runs asynchronously، يعني غير تدرج. يعني لما نريد نستخدم function مو بالتدرج نقدر نستخدم الاسync. اوكي، وهاي هنا ترجع لنا هاي الفانكشن. نشوف هاي الفانكشن شو ترجع لنا انت. مثلا عندنا فانكشن هنا fetch user، يعني نريد نطلع يوزر اي دي. كل يوزر عنده اي دي ونريد نفتش، نريد نطلع اليوزر اي دي. if server is primary then return 97 otherwise return 501. وعندنا هنا you mark. هسه راح ندخل لها اكثر لهاي الفانكشن لما نباوع الصوره الاكبر. You mark a call to an asynchronous function by writing a wait in front of it. يعني لما تريد تسوي call للasynchronous function اللي هي الغير متدرج، لازم تكتب await، كلمة await قبل ما تسوي call لهاي asynchronous function بالسويفت. يعني هنا لو تباوع عندنا function fetch username، هالمرة مو نسوي user ID، ما نريد نطلع اليوزر ID، نريد نطلع اليوزر نيم مال، نريد نطلع اليوزر نيم. هسه عندنا فانكشن ثانيه اللي هي همينه asynchronous مو بالتدرج. فهنا عندنا let مثلا user ID await fetch user ID. هنا استخدمنا await، يعني هنا بدنا نسوي call للهاي فانكشن اللي هي همينه asynchronous، يعني هاي اثنيناتن asynchronous. فهنا استخدمنا await لان نسوي call لهاي الفانكشن. ودنشوف اذا اليوزر اي دي 501 رجع لنا جون ابل سيد، او اذا اليوزر اي دي لما يرجع مو 501 رجع لنا جيست. وهنا عندنا use async let to call an asynchronous function letting it run in parallel with other asynchronous code. يعني معناته نستخدم هنا let قدام الاسynchronous function، واثنيناتهم يقومون يمشون asynchronously. اوكي، خلينا نشوف هاي الفانكشن. يعني function connect user، احنا نريد نسوي connect، نريد نشغل هذا اليوزر. نسوي async هنا let user id fetch user id. هنا نسوي let، نسوي call لهاي الفانكشن fetch user id. ونسوي another constant، يعني هنا عندنا constant وهنا عندنا constant غير لا متغير، يعني variable لا متغير. user id عندنا id و username. ودنسوي fetch، دنسوي call asynchronously لهاي الفانكشن user id اللي هي هاي. ودنسوي variable همين constant username اللي هو fetch username اللي هو هذا اللي يسوي call لهاي الميثود. وبعدين هنا نسوي constant جديد، variable جديد greeting، يعني سلام. يعني هنا نريد نسوي مثل hello، نريد نسوي سلام، نريد نرجع سلام، نريد نرجع بهذا الكود البسيط، نريد نرجع string اللي هو كتابة سلام. هنا عندنا let greeting equal await. تذكروا لما you mark a call to an asynchronous function by writing await in front of it، يعني لما نريد نسوي
call ال asynchronous function لازم تكتب await قبلها. So await و also همينة when you use the value it returns write await. لما تريد تستخدم ال value مال الفانكشن اللي ترجع عندك فانكشن، لما اذا هاي الفانكشن ترجع شيء وتريد تستخدم هذا الشيء اللي ترجع هذا الفانكشن لازم تكتب await همينة. هاي يعني هي await تقدر تستخدمها بهالطريقتين. So عندنا greeting await hello. هنا عندنا string بدنا نرجع string هنا. hello اليوزر نيم اللي هو هذا مالتنا variable هنا اللي هو، وبعدين user ID هذا user ID اللي هو هنا همين variable نرجع ال variables هنا، وبعدين نسوي print greeting. اوكي so هنا عندنا use task. استخدم task الكلمة task، استخدم كلمة task to call asynchronous functions from synchronous code without waiting for them to return. يعني استخدم task لما تريد تسوي call للفانكشن اللي هي من غير تدرج from تدرج. يعني تقدر تسوي، يعني تريد اكو مرات تقدر تكتب synchronous code بس باشياء بكود asynchronous. مثلا عندك كلاس، عندك هذا الكلاس يتنفذ بالتدرج، بس بهذا الكلاس اللي بتدرج تقدر تسوي call. يعني بهذا الكلاس اللي بتدرج هم يعني تقدر تكتب بكود غير متدرج، من غير تدرج، وتقدر تسوي call لهذا الكلاس اللي هو synchronous، بس تقدر تسوي function call لهذه الفانكشن اللي هي غير متدرجة بهذا الكلاس نفسه اللي هو متدرج. Does that make sense? Hope that makes sense. يعني use task to call asynchronous function from synchronous code without waiting for them to return. يعني again عندك class runs اللي هو runs بالتدرج بس بكود يشمل كود run من غير تدرج، وتقدر هذا تسوي له مثل call هذا الكود اللي يمشي من غير تدرج، من غير function، حتى لو هذا الكلاس كان synchronous او بتدرج او يمشي بالتدرج. اوكي سو هنا ايش نسوي؟ نقول task هنا نكتب await مره ثانيه، لان احنا نسوي call اللي asynchronous function. سو هنا await connect user. اوكي نسوي مثل call لهاي asynchronous function، ودا نكتب السيرفر مالتنا، نعطي string البارامتر string primary. اوكي سو هنا لو نسوي له print، هنا لو نسوي print لهذا الكود راح يطلع لنا hello guest، يعني hello guest user ID 97. زين لماذا هذا البرنت؟ ليش صار هذا البرنت؟ اوكي هنا احنا بنبدا بالتاسك، نجي نقول لهذا السynchronous كود نقول له اوقف، ونسوي call للasynchronous functions. نسوي call للasynchronous function اللي هي هاي connect user. اوكي بعدين هاي الفانكشن نعطيها البارامتر primary. اوكي فنيجي هنا، فلما هاي سوينا مثل call. هسه نيجي لهنا اول سطر function connect user to server string. already هنا اجى البارامتر مالتنا اللي هو نيجي pass primary. اوكي primary صار السيرفر مالتنا هنا صارت primary. اوكي فنيجي هنا نسوي create، نسوي variable جديد asynchronous let user ID الفاريبل مالتنا الجديد fetch user ID. فنروح هسه شو نسوي؟ نروح للfetch user ID if server is primary return 97. صح هذا true، هذا الكود true، لان احنا مالتنا هنا سوينا pass الهاي الفانكشن primary، السيرفر مالتنا كانت primary. فلما نجي هنا بلاين لاين 2 هنا لاين 2 سطر 2 هنا نسوي fetch user ID اللي هو from server. هنا السيرفر مالتنا primary، فهنا هنا نروح الهاي الفانكشن تقول له if server is primary نرجع 97. اوكي بعدين نجي نسوي execute هذا اللاين.
بعدين ننزل لهذا اللاين async let username fetch usernames from server. بعدين بدنا نسوي call لهاي الميثود. اوكي اول شيء سوينا call لهاي الميثود بعدين نسوي call لهاي الميثود function fetch username بدنا نسوي user id await fetch username from server اللي هو راح يرجع لنا 97 معناته return guest. يعني احنا بدنا نرجع 501 لما نجي هذا الكول هنا هنا الكول لما نجي السطر 3 بدنا نجي على هاي الفانكشن وبعدين بدنا نسوي هنا 97 بدها تصير هنا الفاليو مالتنا 97 لان احنا هنا برايمري من اول لاين هنا صار برايمري احنا. بعدين بدنا ننزل على هاي بعدين نسوي كول للاسynchronous بدنا نسوي كول لهاي الفانكشن fetch username بدها ترجع لنا 97 فهنا بدنا نسوي return guest. اوكي return guest بعدين let greeting بدنا نسوي هنا greeting await hello username. اليوزر نيم مالتنا ايش راح يصير؟ راح يصير guest واليوزر اي دي راح يصير 97. اوكي فهنا ترجع لنا print hello guest user id 97 واذا نيجي هنا ونسوي run خلينا نشوف هنا ننزل greeting وينه خلينا نفتحها hello guest user id 97 يعني هنا نرجع بهاي الفانكشن اخر شيء connect user. هاي الفانكشن بالاخير راح ترجع لنا print greeting اللي هو hello guest user 97. اوكي الخلاصه هي again الخلاصه عندنا هنا بدنا نسوي call للasynchronous function اللي هي هاي مالتنا connect user. اوكي بدنا نرجع لها parameter primary السيرفر مالتنا primary فاجي هنا بدنا نسوي execute لهذا الكود لاين باي يعني بدنا نجي لهاي الفانكشن بدنا نسوي لها execute سطر بسطر. فبدنا نجي هنا بدنا نشوف الاسync let user id fetch user id فبدها تروح من اليوزر id دي يروح لهاي الفانكشن primary ترجع لنا 97. بعدين asynchronous let username equal fetch username from server fetch username بدها ترجع لنا fetch user id اللي هو 97 معناته مو 501 بعدين ترجع لنا return guest. اوكي بعدين بدنا نجي هنا let greeting بدنا نسوي constant حتى نقدر نطبع مالتنا السترينج ستيتمنت await hello username اللي هو guest لان هنا مو 501 واليوزر اي دي اللي هو 97 لان primary بدنا نعطيه parameter primary ولهذا ترجع لنا print hello guest user id. وهذه خلاصة الكونكرنسي او التزامن. عندك الاسynchronous versus synchronous programming اللي هو الكود المتدرج اللي يمشي بالتدرج والكود اللي يمشي من غير تدرج. اوكي وهذه نهاية هذا الدرس. اشوفكم بالدرس الجديد.